السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الظروف، احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا، اولا كنشكر الناس اللي مابونين في لاشين، والناس اللي كيدعموني، والناس اللي كيخليو لي صراحه لي كومونتير زوينين كتفرحوني وكتشجعوني. وكنشكر الناس اللي التحقوا جداد بالقناه، واللي اول مره كيشوف لاشين ما ينساش يتابونوا ويفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا غادي ندير معكم رغيفات في الفرن، كيجيو غزالين، كيجيو رائعين بالجبن. سواء ديروا فيهم الربيع اولا لي سيبوليت، بحال بحال. هنا زينتهم بشويه ديال برقائق اللوز ودخلتهم الفرن، كيجيو غزالين ممتازين مقرمشين وسهلين في التحضير، ما كياخذوش وقت كتير وما فيهمش مقادير كتيره، يعني بمقادير متوفره في جميع البيوت وكيعطيو نتيجه ممتازه. ممكن نديرهم صغر من هادو اولا كبر من هادو، فالقياس اولا كيبقى على حسب الرغبه. ندوز معكم لطريقه التحضير والمقادير. كما كتشوفوا هنا عندي 400 غرام ديال الدقيق الابيض، الابيض عادي، يعني ابيض كيكون ممتاز من نوعيه جيده. وهنايا عندي تقريبا 100 غرام ديال السميد الناعم، السميده الرقيقه كتكون يعني باش كنديروا البغرير. فغادي نعجن غير بالماء دافي، وغادي ندير غير واحد المعلقه صغيره ديال الملحه اللي كتبقى على حسب الذوق، ومعلقه صغيره ديال السكر سنيده. كنعجن العجين ديالي كما كتشوفوا. جمعت العجين، غادي ندلكها واحد 2 ولا 3 ديال الدقائق، يعني كندلكوها كتكون ناشفه، يعني ما كنعطيوهاش الماء بزاف باش ما كتكونش جاريه اولا مطلوقه بزاف. يعني كندلك العجين ديالي كما كتشوفوا واحد 2 ولا 3 ديال الدقائق، غادي نخليها ترتاح واحد نص ساعه حتى لساعه، يعني على حسب الوقت اللي عندكم. كنخلوها ترتاح شويه باش هكا العجينه كتجينا سهله من كنطلقوها. فبالنسبه للحشوه غادي هنا عندي الجبن، كديروا الجبن اللي بغيتو، يعني الجبن ديال الدهن كديروا فيلادلفيا اولا جبن مثلث، لافاش كيري يعني اللي متوفر عندكم. غادي ندير له شويه ديال الربيع، انا درت شويه ديال الربيع. هنا عندي الزبده والزيت باش نطلق العجين، يعني ما فيهاش شي مكونات كثيره وكتعطي واحد النتيجه ممتازه رائعه. جربوهم اكيد غادي يعجبوكم، للغوتي كيجيو ممتازين. هنا كما كتشوفوا طلقت العجين ديالي على هذا الشكل هذا، يعني كنطلقوا العجينه رقيقه. نطلق العجين ديالي بالزيت، ندير لها هكا شويه ديال الزبده من الداخل كما كتشوفوا، وكنطويها عادي، يعني الطويه ديال بحال كنطوي المسمن. غير العجين ضروري تكون مطلوقه مزيان، يعني تكون رقيقه. كنطلقوها على حتى كيبقى سطح العمل كيبان. وكما كتشوفوا يعني كنطويها هكا عادي بشويه ديال الزبده اللي كندير في الداخل. فانا كنطلقها بالزيت ومن بعد كندير الزبده في الداخل. يعني كنكمل العجين ديالي بنفس الطريقه، غادي نطلق العجين كلهم بنفس الطريقه. كنطلق العجينه هكا كتكون رقيقه، وكندير لها شويه ديال الزبده هكا من الداخل، وكنطويها. ممكن ديروا شويه ديال يعني تعمروهم من الداخل، سواء بكاوكاو او الفول السوداني كيكون كونكاسي اولا اللوز اولا اللي بغيتو. كنطوي هكا المسمنه على هذا الشكل هذا. غادي نكمل بنفس الطريقه حتى كنكمل الكرات اللي عندي كاملين، كنطلقهم بنفس الطريقه. من بعد كنطلقها هكا على شكل مسمنه، يعني كنطلقها كبيره على شكل مسمنه باش كتجيني مرقه وكتجيني مقرمشه، كتجيني غزاله. كندير هكا شويه ديال الحشوه في الداخل كما كتشوفوا ديال الجبن، ممكن نديروا ربيع اولا لي سيبوليت اللي بغيتو. فكندير هكا الحشوه في الداخل، وغادي نطوي المسمنه ديالي على للجهه الاخرى كما غتشوفوا. فكنطوي المسمنه ديالي على هذا الشكل هذا، وكنضغط عليها يعني بلا ما تضغطوا شي ضغط كثير، غير هكا كنسدوها وكنديرها في الصفيحه اللي كتدخل الفرن. فغادي نكمل بنفس الطريقه. كنطلق المسمنه يعني على شكل مسمنه، من بعد كندير الحشوه وكنطويها. غادي نكمل بنفس الطريقه، غادي نكمل الكرات اللي عندي كاملين. يعني كندير هكا كميه ديال الحشوه ديال الجبن هكا في الداخل، كيجيو ممتازين، كيجيو مذاق رائع ومقرمشين في الفرن. فانا كنفضل دائما المسمى اللي كيدخل الفرن كيجي مقرمش، كيجي هائل. كنغيروا المائده الكوتي. فكما كتشوفوا يعني كنكمل بنفس الطريقه.
غادي نكمل بنفس الطريقه، نكمل الكرات اللي عندي كاملين. فكما كتشوفوا يعني نفس الطريقه غادي نكمل الكرات اللي عندي كاملين هكا، وكندير الحشوه في الداخل، كندير الكميه ديال الجبن. فكما قلت لكم الجبن كيبقى اختياري، كيبقى على حسب الرغبه، على حسب المتوفر عندكم. يعني كيجيو ممتازين وسهلين في التحضير، ما كياخذوش شي وقت كتير، وكيهنيونا من ديك المقله والزيت والريحه ديال الزيت في الكوزينه. فكنديروا هكا رغيفات في الفرن كيجيو ممتازين رائعين، كيجيو مقرمشين. كنكمل بنفس الطريقه كما شفتوا. غادي نكمل هكا، من بعد غادي ندهنهم بشويه ديال الزبده هكا من الفوق، وغادي ندير لهم حبات ديال اللوز اللي كيكونوا ايفيلي. ممكن ديروا لوز ايفيلي او لا الفول السوداني يكون كاسي، يعني التزيين كيبقى على حسب الرغبه. كما كتشوفوا كندوز لهم هكا شويه ديال الزبده من الفوق باش كيجيو مقرمشين ومحمرين من الفوق. غادي ندهنهم هكا شويه بالزبده، وكندير لهم رقائق اللوز، وكندخلهم الفرن اللي مسخن على 160 درجه. كنشعل انا من تحت ومن الفوق بالنسبه للناس اللي عندهم الفران ديال الضوء. بالنسبه للناس اللي عندهم الفران ديال الغاز يعني على حسب الفرن، كيشعلوهم من التحت حتى كيطيبوا الرغيفات، ومن بعد كيهبطوهم لتحت حتى كيتحمروا من الفوق. كما كتشوفوا كندير هكا حبيبات ديال رقائق اللوز من الفوق للتزيين، كيجيو ممتازين، يعني كيعطيوهم واحد المنظر رائع، منظر ممتاز. كيتحمر اللوز كيعطيوهم واحد المنظر رائع. كنكمل بنفس الطريقه كما كتشوفوا. فكما قلت لكم انا كندير الفرن مسخن على 160 درجه، كنشعل من التحت ومن الفوق مع المراقبه المستمره حتى كيبانوا لي الرغيفات طابوا. كنخرجوهم من الفرن دغيا كيطيبوا، ما كياخذوش وقت كتير، يعني دغيا كيتحمروا دغيا كيطيبوا. فغادي ندخل الرغيفات ديالي للفرن يطيبوا، ومن بعد نتلاقاو مع الشكل ديالهم النهائي. غادي نكمل الرغيفات اللي بقاو عندي، غادي نخرج هذا، من بعد غادي ندخل الاخرين، نكمل الرغيفات، ومن بعد غادي نتلاقاو مع الشكل ديالهم النهائي. غادي تشوفوا كيجيو ممتازين رائعين، يعني بالنسبه لمائده الكوتيل الضياف اولا كيحمروا الوجه صراحه، ممتازين غزالين في المذاق وكيجيو مقرمشين. فانا غادي نكمل بنفس الطريقه، يعني غادي ندخل هادو الفرن وغادي نكمل معكم بنفس الطريقه، يعني بنفس الطريقه ملي درت مع يعني في الرغيفات الاولين. غادي نديرهم هكا نعمر بالفرماج او الجبن مع لي سيبولات اولا مع الربيع، يعني كيعطيهم واحد المذاق ممتاز، مذاق رائع. كنسد بنفس الطريقه. ممكن ديروهم صغار على هادو الا بغيتو، يعني حجم صغير اولا يعني كيجيو ممتازين. فانا درتهم في هذا الحجم هذا. يعني في المعتاد كنديرهم حجم اصغر، كيجيو رائعين، كيجيو غزالين، يعني كيجيو على شكل البريوات، كيجيو ممتازين. فبغيتو ديروهم بحجم كبير هكا كديروهم بحجم كبير على حسب الرغبه، او على حسب الرغبه الحجم كيبقى على حسب الرغبه. فكنكمل كما شفتوا نفس الطريقه. غادي نكمل الحشوه ديالي، وغادي نكمل الرغيفات، وغادي ندخلهم كاملين يطيبوا. من بعد غادي نتلاقى كما قلت لكم معكم مع الشكل النهائي ديالهم. كيجيو ممتازين، شفتوهم في الفيديو في الاول، يعني كيجيو رائعين مقرمشين ممتازين، يعني نقدموهم في الكوتي كيجيو رائعين مائده الكوتي. وهادو هما الرغيفات ديالي من بعد ما خرجتهم من الفرن كما كتشوفوا، يعني كيجيو مرقين كما يعني طبقات ممتازين، وكيجيو مقرمشين، يعني عندهم ديك الطبقه الاولى كتكون مقرمشه. هذا هو الشكل النهائي ديال الرغيفات، كيجيو على هذا الشكل هذا. جربوهم اكيد غادي يعجبوكم، يعني شكلهم ممتاز ومذاقهم رائع ومقرمش. فكما شفتوا انا مباشره من بعد ما خرجتهم من الفرن يعني قدمتهم هكا مازالين سخونين. فكما كتشوفوا كنخليهم حتى كيتحمروا، يعني كيتحمر داك رقائق اللوز وكيعطيوهم واحد المنظر، واحد الشكل رائع، شكل غزال. كنتمنى تجربوهم ويعجبوكم. جربوهم اكيد غادي يعجبوكم. كنشكر الناس، كنشكر يعني جميع المشاهدين وجميع المشاركين في القناه، واللي اول مره كيشوف القناه ما ينساش يتابونا، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وجربوا الوصفه اكيد غادي تعجبكم
اكيد اكيد انا مأكده، يعني كما كتشوفوا كيجيو مرقين، كيجيو رائعين، يعني بدون يعني بدون مايزينا، بلا مايزينا بلا حتى شي حاجه، يعني كيجيو هكا مرقين ومقرمشين كما شفتوا، طبقات ممتازين ورائعين. جربوهم اكيد غيعجبكم. فكما قلت لكم الطبقه الاولى كتكون مقرمشه، يعني كتكون مع هذا، يعني كندير لهم شويه ديال الزبده من الفوق، كيجيو محمرين ومقرمشين. جربوهم اكيد غادي يعجبوكم. يعني ما فيهمش شي تعب كتير وما فيهمش شي مقادير كتيره، يعني مقادير متوفره في جميع البيوت، والخدمه ديالهم يعني جد سهله ودغيا كيوجدوا مسمن عادي. كنغيروا له الشكل وكنديروا له حشوه في الداخل وكندخلوه للفرن. كيجي ممتاز ورائع، كيسهل علينا بزاف ديال الحوايج، يعني من الطياب وكيشد الوقت بزاف. كندخلوه للفرن ودغيا كيوجد بالصحه والراحه. كنتمنى يعجبكم لا فيديو، وكنتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم، والى فيديو مقبل ان شاء الله.